مرحبا، اقدم لكم موبايلي، اقدر اسوي بيه كل شيء يعجبني، اشحن الرصيد، اخابر واتسوق، احول واستلم فلوس وهواي شغلات ثانية. اكيد حتسالون شلون، وانا راح اجاوبكم. اليوم انا مشترك بخدمة زين كاش، يعني كانما صار عندي محفظة بموبايلي. صرت اقدر احول فلوس لاي مكان بالعراق باي وقت وبلمح البصر، ولانه محفظتي بموبايلي اقدر استلم فلوسي واحولها كاش من اي نقطة معتمدة بالعراق، يعني مثل الحواله مع ميزات اكثر. ومو بس هاي، حتى اذا خلص رصيدي واريد اخابر اقدر اشحن رصيدي بلمسه واحدة ويا خدمة زين كاش. احسن شي بهاي الخدمة فلوسي بامان وبلا دوخه الجزدان. مع خدمة زين كاش محفظتك بموبايلك. للاشتراك اتصل على *210# وتمتع بمزايا الخدمة.